السلام عليكم خاوتنا متتبعي صفحة ميني مول عين المان. Bon خاوتنا، كيما عودناكم كل ما تدخل بضاعة راه عندنا جديد، كاين live جديد. خاوتي، المرة هذه رانا جيناكم شوية retard، mais الله غالب خاوتنا، سامحونا، رانا غير نوجد لكم في البضاعة، جيناكم شوية retard خاوتي. Mais ال retard اللي درناه ما درناش على باطل. واش منير، وين راك؟ ارواح ارواح خويا، ارواح ارواح خويا. ديمارينا في السلعة طول، لا يطلع ال live فوق 100 لا فوق 200. طولنا عليهم منير اليوم، بصح ما طولناش عليكم خاوتنا في الباطل. رانا كنا ساهرين على جالكم خاوتي، غير باش نوجدو لكم السلعة ونوجدو لكم les affaires. بارطاجيو لنا live خاوتي le maximum، partagez partagez. صحاب المسابقة ثاني ماناش ناسينكم، اللي دير لنا j'aime في la page و les commentaires، طاقي لنا ثلاثة من صحابكم وحبابكم في les commentaires، وراح نماركيو الاسم نتاعكم وراح تربحوا معنا في المسابقة. بقوة بقوة. بقوة. بقوة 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 خويا العزيز، هاي بقوة. البضاعة خويا مازالت سخونة. بارطاجيو لنا ال live خاوتي au maximum، partagez partagez. راه عندنا بزاف les modèles اليوم في تاع الاولاد. سكاي ال cuir. سكاي، ال peau de chamois راهو بقوة خاوتي. كلش شيشة هذيك. Double face، ال en face، بزاف بزاف les modèles خاوتي. هذه يطلع ال live منير، يطلع ال live مليحة، راح ندير لهم فيها prix مخيرة، والكميه راهي متوفرة خاوتي. Ensemble 3 pièces، veste skaï، ما شاء الله، تريكو تاع العيد. بارطاجيونا. وقيل رقد منير، تعيل لي رقدتك كل يوم. فاتح، راك تماركينا في تاع المسابقة او ماركي ماركي خويا، ما تراطي لي حتى واحد. ماركي خويا، ما تراطي لنا حتى واحد. لا ال live كدا راه ال live. Partagez partagez خويا العزيز. Partagez تربح حبيبي. Partagez. حنا راه كون يطلع ال live، كون يطلع ال live منير، انا شتي ندير ال inflation هذه خويا. اليوم نحرقوها اليوم. سموها تتحرق. اليوم تتحرق. اليوم راهي كان دايرة لنا ال retard، راهي شواله وصلت غير اليوم خاوتنا، 200 حبه. Mode avion. Mode avion، بصح السومه تاعها mode بابور. هيا partagez partagez، فيها بزاف les couleurs. حلي حلي، تشوف الحبة. رانا حاطينا في الفوتو تاعها، وكنا عطيت لكم منا en direct ال photo تاعها خاوتي. سكاي، وجبنا لكم peau de chamois، وجبنا لكم skaï peau de chamois. هذه هي، وجبنا لكم peau de chamois skaï ثاني في زوج. Peau de chamois خويا الزين بال skaï. هذه skaï بال peau de chamois. كاين زو ها. وكاين peau de chamois بال skaï. كيما تبغي. كيما تبغي. كيما تبغي راني. هاي هذه la photo تاعهم راهم هنا خاوتنا. هاي لي كامل كامل les photos تاعهم راهم هنا. شوف الله يبارك فيها ال noir، فيها ال vert، ال vert ثاني تاعها قوة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله خويا العزيز. تاعها يجي simple. هاي ليك في ال grenat، في ال grenat. انا دوك يشوف les photos. بزاف. واش ني عليكم تخاوتنا، بارطاجيو لنا live au maximum، طلعوا لنا les مش normal. Partagez partagez. خويا يطلع live مليح نقول لهم على السومه تاعها، ما يطلعش ما نقول السومه تاعها ما مخصو بها. هذه peau de chamois، peau de chamois. كيفاه peau de chamois؟ Skaï بال peau de chamois. اناقة خويا، نحي لي شوف التريكو تاعها، نحي لي، قطع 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 خويا العزيز قطع. تمزاق اليوم منير خويا العزيز. هاي فريتهم بالبيض. كينزو. كينزو، والكميه خاوتي متوفرة ثاني ما شاء الله. راح نديروا لها السومه تاعها، سومه اسعار تنافسية، اسعار تنافسية خويا العزيز. ايه البلاكه تاع ميني مول ثاني، مرحبا بكم عند ميني. الطابق الاول، الطابق الثاني. ها شوفتي السروال تاعها. هاي ليك ثاني السروال تاعها ثاني ما شاء الله. سروال simple jean المليح simple élastiqué. ليك خويا العزيز. شحال تلبس هذه؟ شوف فيها les tailles من عامين حتى ل 12 سنة منيرة، ما كان لها. من عامين ل 12. نعتي les couleurs برك، عندك couleur. خويا هاي بال ceinture حبيبي. واللي يبغيو المنافسة ثاني مرحبا بكم، لا بغيت تنافسنا خويا نافسني انا بالكمية، صح منير؟ راه الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك مليح المنافسة في التجارة خويا، صح ولا مش صح؟ صح هذيك. بصح خويا المنافسة ثاني في la quantité ثاني، ونسى ما هدرش عليها. هاي ليك. روح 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 غادي، حل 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 حل. شوف خويا، صنعت لنا الكميه، نعم. اليوم بات نعت. اليوم خويا الكميه، بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، سلعه بقوة بقوة بقوه. بدي نعتي les couleurs، عندك هذه ال grenat تاعها. شوف شوف حبيبي. شوف شوف، الله يبارك، سلعه مازال سخونة منير خويا العزيز. هذه في المنام وما تلقاهاش. في المنام خويا ما تحلمش بها طول. peau de chameau skaï. peau de chameau skaï بال peau de chameau. Skaï خلصنا. وهذه غدا ان شاء الله راح نحطوا كمية خاوتنا كيما راني نقول لكم، واللي راح يدير لها السومه تاعنا خويا تجيب الكمية كيما راهي، هاي ليك. مش حبه ومش زوج. ما ماشي حبه وماشي زوج. Couleur قوه، grenat بال noir، بسم الله ما شاء الله. تريكو تاعها ويجي مغلف بال sachet وحده. الكنزو منا brodé، مش تاع غسله تروح. ال brodé الله يبارك. La finition. Couleur ال marron خويا، احكي لي على ال marron. هي فيها قدا فيها couleur. هذيك كبت في الصغيره، زيد هبط. هذه واحد 200 حبه. عندك 100 صغيرة و100 كبيرة منير خويا، تقلش كيما تبغي. C'est bon c'est bon. هذه لبسها. تلبس، كاينه فيها الصغيرة وفيها الكبيرة منير. عندنا ثاني عندنا عندي هذا الموديل، هذا الجوتشي، نعتي شوف جوتشي هذا، نعم. إيه موديل روعه. حل حل، شوف هذه. موديل روعه. شوف شوف حبيبي شوف. اناقة. Skaï هذه الذرعين تاعها ثاني ما شاء الله. شوف حبيبي، شو ال veste تاعها. جاي بال col، تحب نخلي col طالع. بالسروال تاعها يجي. السروال pantalon cheville، يجيب الطبقة نتاعو من تحت. هذيك couleur. هاي ليك بالحزامه ديالو. عندك هذيك دوك نروحوا لها. هذيك راه مفتوحة منير، ها راهم les modèles هيتك، رانا نصهم خدمنا منهم. اش بدلي تشوف ال noir، هذه ال noir هذه راهي روعه déjà، كيما هذه راهي كملت لهنا منير. اجبد اجبد اجبد، هاي ليك، دور لي دور لي. شوف خويا العزيز، les tailles تاعها من عامين 6 سنين. يجي هنا. من عامين ل6 سنين. هذا ال tissu تاعو روعه، ما عرفت كيف يسموه هذا ال tissu. هاي ليك ثاني السروال تاعها ما شاء الله. اصبرنا ال couleur مليحة خلاص. هاي ال couleur الشابة فيه منير، وقيل هذه كيما هذه نوم كملتها مازال مع الجوج. يا ربي يبارك. شوف ديك الباج ثاني ما شاء الله. Simple، اللي يبغي simple ونحطها هاي. Deux pièces، pièces تاع الكبار راه في الصغار خاوتي يا. مزال مزال. نعتي la couleur هذه نعت. مزال les affaires. كيما قلنا لكم خاوتنا، ال deux pièces تاع الكبار راهو في الصغار. هاي ليك تريكو تاعها ثاني هاي. روعه ما شاء الله. Tissu élastiqué، اغسل وعاود خويا العزيز. وعندك الموديل تاع ال skaï، ها وراه، اجبد لي شوف. عندك فيه trois couleurs، عندك هذه la couleur. عندك هذه. خويا الزين، هذا كيما تاع الرجالة خلقه. وعندك هاد la couleur خويا العزيز. هذا كيما تاع الرجالة خلقه. شوف الله يبارك، شوف. يجي هنا بال poche، يجي هنا عندنا. Les tailles من عامين 6 سنين كالعادة خاوتي يا. بالتريكو تاعو حبيبي بكل. التريكو تاعو ثاني ما شاء الله. بال ceinture بكل. السروال. هذا في الكويره. ها skaï عندك troisième couleur تاعو. جيب البوندا منا. انا نقدم لك نوتة. قدام ال live قدام. ال live خويا راه غير يهود، راه من كل دقيقة يرقدوا، كان في 200 راهو في 176. تعيل لي المسابقه، لا كما لا مسابقة لا والو خويا العزيز. ابكي لي على السلعه. تجي هنا الحانوت تهبل تهبل بالسلعه. تهبل، تكون مريض ب la grippe تولي مريض بالسلعه. شوف شوف، couleur deuxième couleur عندنا حبيبي هنا ال concept. شوف شوف، سلعه bébé روعه. هذو كامل كامل تاع les bébés خاوتي. روعه، ها بابيون. اروح لي تشوف ثاني سلعه تاع ال bébé اللي ما رانا قلشناها من نعت لي. تشوف هذا الموديل تاع skaï هذا، نعت نعت لي تشوف. هاي ليك، نعم، شوف كيما راهو ملبوس المانكا، حنا بدلناه. هاي ليك ثاني هذا موديل خاوتنا تاع bébé، يلبس من 9 شهور حتى العامين. من 9 شهور للعامين، روعه، موديل روعه. فيهم كذا فين couleur، شكون اللي درت هنا؟ هاي ليك couleur تاعو، عندك فيه trois couleurs. Simple sablé حبيبي. عندك فيه في ال marron foncé وال marron clair منير. عندنا هكذا. هاي ليك deuxième couleur تاعو، وعندك troisième couleur. حطهم تور بعضهم شوية باش ما. هاي ليك راهم فيهم deux couleurs خاوتي، هذه ماهيش couleur واحده. و troisième couleur. و troisième couleur تاعهم ال noir. هذه سلعه. السومه ثاني تاعو طرية ثاني بزاف بزاف خاوتي، ان شاء الله راح تكون في المتناول. حنا نحط لكم السومه ان شاء الله اللي ما تلقاوها في حتى بلاصه. بربي يشهد. عندنا بزاف نعت. تشوف هذا الموديل تاع نجمة الشمال. الروبه حبيبي. ها يا ها الموديل هذا في الارض، هذا اللي taille تاعو من 6 سنين ل 12 سنه. انا جبت لي في ال live. طلع. جبت لي في ال live الكل. طلع. يا والله ال live راه غير يهود يصفى ل 200، من بعد يعاود يهبط ل 170، من بعد. ماشي partager. ما مشي partager خويا العزيز، والله غير طولنا عليهم حنا اليوم. منير انفضل الله هكذا. شوف. الله يا منير ما تعافل هالعفسه هذيك. ها خويا ها، نعتلم ليك. ها. ثاني شوف الله يبارك. اوبا ما شاء الله. les tailles تاعها من 6 سنين ل 12 سنه. بالدونتيل هنا حبيبي. بالدونتيل ثاني، ما شاء الله. بالطبعة، ما شاء الله. les couleurs ثاني 6 12. 6 12 من 6 سنين ل 12 سنه. عندك هذاك الموديل ثاني باهي روعه. ها modèle deuxième. كما عندك فيهم كمية شوية منير؟ عندي شوية برك، عندي 200 حبه برك. يا 200 حبه. شوف شوف. 200 شوية ليك هي 200 حبه. هاي والله. هاي ليك خويا العزيز. هاي ثاني حبيبي، شوف عندك شوف. هذا الموديل les tailles تاعو من عامين ل5 سنين. شوف شوف. ثاني موديل شباب على الكيف خاوتي. شوف جاي ثاني دونتيل في الذراع، هاي بال sac تاعها. راح تكون بربي ان شاء الله. شوف شوف. هاي ليك. هاي ليك موديل الاناقه. شابين. هاي ليك. روبا واقفة وحدها بال sac تاعها، ثاني حاجة شابه ما شاء الله. دير ودير المحل. les tailles تاعها من 6 سنين 12 سنه. قلت لك روعه، بصح السومه يادرا السومه الاخت. احنا رانا نحاولوا نحطوا لكم سومه ثاني تكون في المتناول اللي ترضيكم وترضينا. حنا في الحانوت عندنا السومه. حط هذيك اللي تبكي يخدموها ثانية. عندنا المليحه، عندنا الغالية وعندنا ال normal. كاينه الغالية وكاينه الرخيصة. تلقى الاصناف الكل. كاينه الغالية وكاينه الرخيصة. إيه. هذاك الموديل وتابعه لهذه. هاي couleur troisième تاعها. هذا الموديل اللي لبس منه 4 سنين. ايه شوف شوف. شوف شوف لك خويا موديل روعة. ثاني اناقة ما شاء الله. وهذيك فتح على روعه. بسم الله ما شاء هو الله. بال sac تاعو روعه. عندك فيها ثلاث طبقات بزاف بشوي برك تهبط. ها. هاي ليك خويا العزيز. هاي ليك حبيبي. ثاني روبا هذه فيها روبا ما شاء quatre couleurs. الله. السلعة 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 بكيدي على السلعة و la quantité حبيبي. هذه فيها quatre couleurs منير. نعتي تشوف les couleurs نتاوعها. عندك فيها في ال vert، عندك فيها في ال grenat. كمية ثاني راهي متوفرة خاوتي بقوة. بقوة بقوة بقوة. بقوة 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 خويا العزيز. مازالوا les modèles. اسمع عندنا الباله هذه بركة خويا. هذه وش شغل جات غلطه بركة منير، وراح نديرو فيها promotion. بيجاما تاع وقتها تاع bébé وتلبس بنات وولاده. حل ما يتحلكش هكذاك حل من احمد ما جاش كري دوك نجي. هاي لي بيجاما تاع bébé tissu خاوتنا، tissu تاعها ثاني ما شاء الله. مساك يجي يدي دوك يجي يدي منها خويا. هذه تلبس بنات وولاد وتلبس خاوتنا شهرة، تلبس حتى العام من 6 شهور normalement حتى العامين والله 18 شهر. اش بدي تشوف حابة نشوفوا طاش les tailles تاعو، حابة نلونسيو لهم في الاخر، نلونسيو لهم حاجة صحيحه. دي كاتسيتو منو ها هو. خلتو هادو السيسه مقارنين 50 55 60. ايه تلبس شحال تلبس السومه؟ السومه تاعها السومه شحال نديرو لها 60. السومه تاعها شحال نديرو كيما خاوتها برك بزاف عليهم 60. والله جات غلطه هذه. هذه جات غلطه والله غير رققلها هذه غير نحيلها 10 والله 20. روح ندزولها غلطه. دير لهم 40 mille. السومه 40000 بيجاما bébé خاوتي 40000 تلبس من 3 mois حتى العام ونص. بحال هذه تشوف طاش دوك نقول لك شحال تلبس. سي هذه هي la taille الكبيرة نتاعها. تلبس بنات ولاد. السومه 40 mille. خوتنا ال live راهو ما فاتش ال 200 مرة اليوم. تعيل لي لا مسابقة لا والو. ها حبيبي ها بارطاجيو لنا ال live خوتي، بارطاجيو le maximum. 40 mille. 40 mille. 40,000. وش عندنا جديد ثاني؟ جديد. عندنا ثاني، نعت لي هذه l'ensemble منير، نعت هذه ensemble جبناها جديده. وراك. هاي ليك تاع هذه، اجبد لنا هذه. ها. اجبد لنا هذيك تشوف. هذه made in علاء الدين. made in علاء الدين كالعادة خاوتي، سلعه commande. سلعه وسومه. سلعة السروال وسومة. يهدر. الجين مليحه. هذا. هاي ليك السروال تاعها ثاني ما شاء الله، جاي شوية نديشيري شوية برك. شوية حاجة في ال simple. خويا الكوتشي، شوف شو les poches هنا. الكوتشي والشغل. و double face صاحب الجوجو. Double face خويا العزيز، شوف la face تاعها deuxième. ثاني ما شاء الله روعه. كيل على ال tissu، ال tissu تاعها روعه، tissu روعه. هاي ليك في هذيك الكوتشي. المليح، هذيك المليحه. وعندنا اجبد لي هذيك تشوف face تاعها، هذيك ثاني هايلة خير من الكوتشي. اي موديل. طيب. يمسك في موديل. موديل ينسيك في موديل خويا العزيز. من وراي. هذاك هو. حبيبي. حلي حلي قلب لي تشوف شوف، شوف، la face شوف، تاعو شوف ديور، deuxième. شوف. بسم الله ما شاء الله. اوه راكبه منير. نعم شو قلبها، شاي كاينه حبه مقلبه منير. Normal نقول. هاي لي كاينه هذه ال façade تاعها، وال façade تاعها deuxième. هاي ليكم نعتهم تشوف la façade تاعها deuxième. ما تقلب لك. هاي ليك. عندك هذه واحدة في فيستا ها. وهذه la façade تاعها له. هاي جوج فيستا في فيستا. هاي ليك ثاني خاوتي. هذه راهي نفس الفيستا، نفس la veste. فيستا واحدة والسومه ثاني سومه واحده. هذه راهي في المليحه. حاجة في ال good خاوتي. هذه راهي في ال good، good modèle. سومه 100، هذاك قالوا 130، هذاك قالوا 120. روح رانا عاطي السومه تاع l'ensemble هذوك، نقول مع السومه تاعها منير رانا حاطيناها في ال live. كله 10 15 110 115. الشارك. هاي لك الشارك خاوتنا، ensemble في ال good، tissu تاعها ثاني ما شاء الله. هاي لك deuxième couleur، هات لي ال deuxième couleur تاعها، هات لي النايك ثاني les couleurs تاع النايك. هذه فيها شوف خاوتنا، عندنا في تاع التريكو، عندنا هذه تاع التريكو، عندنا فيها deux modèles. خلينا اصبر عاد، عندنا هذه فيها deux couleurs، مازالوا يجوا les couleurs تاعها باقي les و les couleurs تاعها رانا نبريزونتيو غير شوية شوية خاوتي. ما كان راه ولات حتى ما تكفيناش تلبس من 6 سنين حتى ل 16 سنة. سنين 16 سنة. وعندنا النايك. six seize. عليك النايك خويا العزيز. هذه راهي دايرة حاله. هاي ليك دور اللي تشوف. السومه خويا دور 58 ولاية تلقى la somme، اروح اشكي. La finition ثاني حاجة ما شاء الله، ثاني راهي مطروزه بالجد. دور وين تحب صاحبي تلقى السومه، اروح ديها. هاي deuxième couleur تاعها. هاي ليك deuxième couleur، هذه ثاني في ال vert ثاني ما شاء الله. حبيبي الكوتشي، هذه نعسولهم سروال، هذه لازق. لازق، اجبد برك السروال اجبد. هاي تشوف معي. شوف السروال تاعك فيه. خرجوا برك. السروال هذه tissu مليحة، tissu ما شاء الله، يجي خويا زين بالطبعه ما شاء الله. طبعه كوتشي، هذه راهم خادمين فيها كيما تاع الرجال وحنا خدمناها في الولادة. تقلاش تاع الكبار راهو في الصغار خاوتي. تقلاش تاع الصغار راهو في الكبار. عندك هاي deuxième couleur تاعها. هذه deuxième couleur تاع الكوتشي. طبعه خويا ثاني بالطبعه خاوتنا، حاجة حاجة تلعب في ال good خاوتي. وعندنا لاكوست ثاني. هذه خاوتنا السومه تاعها، عندك تاع الكوتشي فيها deux couleurs، الشارك فيها deux couleurs، وعندك النايك كيف كيف خاوتي deux couleurs. السومه تاعها 330,000 330. Les tailles تاعها من 6 سنين حتى ل 12 سنة 16 سنة. وعندنا لاكوست. عندك لاكوست ولا تقدر لك في السومه منير، السومه هي الصح. هاي ليك فيها 3 couleurs. هاي السومه ها 280، هذه 280 280,000 خاوتي. شحال دير؟ كاينه رخيصة تاع دير 220 180. ايه la taille صغيرة 195. هاي فيها quatrième couleur تاعها. هاي ليك خويا العزيز. تجيب الطبعة في داريات. عندك هذا الموديل ثاني لاكوست، السومه تاعها شحال؟ 280 كالعادة خاوتي. يبدل الموديل وما يبدلش السومه. هي عندك سروال من تاع ال bébé. ثاني راه. عندنا ثاني la veste خاوتنا تاع ال peau chameau اللي دخلتنا المرة اللي فاتت، راهي قريب تكمل، رانا دخلنا لكم فيها في الكبيره، ها دخلنا لكم الكبيرة تاعها خاوتي. عادنا تشوفها منير تريكو تاع الكبيره، هذيك الحبة مقلبين لها تريكو تاعها، شوف شكون قاسها قلب لها تريكو تاعها. ها ليك تريكو تاعها كي داير. الكينغ خويا العزيز. الكينغ. الكينغ والكينغ. السومه تاعها سومه. راهي طرية على الاولى هذيك منير. قداه؟ 240. 240. 240 الف. خويا زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. خمسة، مازالوا فيها les couleurs. فيها cinq couleurs، ها 200. مازالت فيها ال bleu وال jaune، تلبس من 6 سنين حتى ل 14 سنة. هنا. لباسة ثاني ما شاء الله. عندنا ثاني على كاين ثاني بزاف والله يا منير خويا، راه متعيد لي، راه قال لك ال live راه ينقطع. سلعة شابة خاوتنا، اليوم ال live راهو ما فاتش حتى ال 200. المسابقة منين نديرو لهم؟ ما نديرو. هادو ال live راه 138. ما طلعناش ال live اليوم. خويا كي غادي نديرو لهم عايش. شوف فيه بزاف des couleurs، عندنا منها التريكو ما شاء الله. عندك ثاني la chemise موديلات جدد. قلت لك خايف انا يخلصوا قبل ما نجي. كمية. كمية خاوتنا، حنا مبازين على حاجة واحدة الاخت، حنا مبازيو على الكمية برك، الباقي صح يسلمك.